السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غنتعرفوا على الدرس ديال لي بولينوم. هذا الدرس خاص بالمستوى طرون كومان، جذر مشترك علمي. اذا لي بولينوم هما الحدوديات كنرمز لهم بهذا الرمز. دونك الرمز ديال لي بولينوم هناك مجموعه من الرموز، ممكن نرمز ليه بي اكس نسبة الى بي بولينوم، ولا ممكن نسميه كيو اكس، وهناك رموز أخرى. إذا كل بولينوم كيتكتب بواحد ليكسبرسيون خاصة به. إذا بصفة عامة البولينوم بي اكس كيساوي هاد ليكسبرسيون اللي كاين هنا، كنديرو واحد العدد فوا اكس أس واحد العدد كيتبعو بي ضارب اكس أس ان ناقص واحد، ثم زائد سي اكس أس ان ناقص اثنان، زائد إلى حتى كنلقاو واحد الكونستانت غادي نسميه حنا بصفة عامة دي. دونك هاد ليكسبرسيون باش نسموها بولينوم عندها بعض الشروط. الشرط الأول أن هاد الأس اللي كاين هنا خاص ينتمي إلى ان. هاد الأس اللي كاين هنا ان ناقص صفر، ان ناقص واحد، ان ناقص اثنان إلى غير ذلك، بمعنى الأس اللي هو ان خاص ينتمي إلى المجموعة ان، بمعنى في الأس هنا ما يكونش عدد سالب، وما يكونش في عدد فيه جذر مربع مثلا. اوكي، دونك الأس اللي كاين هنا خاص دايما يكون عدد صحيح طبيعي، بمعنى صفر ولا واحد اثنان ثلاثة أربعة إلى غير ذلك. شنو هي المجموعة ان؟ مجموعة ان هي صفر واحد اثنان ثلاثة إلى ما لا نهاية. إذا هاد أ إكس أس إن كيتسمى تيرم، بي إكس أس إن ناقص واحد كتسمى تيرم. دونك هادو عبارة عن حدود بالعربية، حدود لي تيرم. إذا هاد الحد الأول اللي هو أ إكس أس إن كيتسمى تيرم دو دوغري ان، الحد من الدرجة ان. الدوغري هي الأس، كنقصدو بها الأس. دونك هذا الحد من الدرجة ان، هذا الحد من الدرجة ان ناقص واحد، هذا الحد من الدرجة ان ناقص اثنان إلى غير ذلك. هذا الدي اللي كاين هنا عبارة عن تيرم، ولكن هذا التيرم مكاينش اكس تما، غادي نسميه تيرم كونستانت. تيرم كونستانت، اوكي، حد ثابت. إذا دي بحال عندنا هنا اكس، بحال عندنا دي ضارب اكس أس صفر. اكس أس صفر هي واحد، واحد ضارب دي هي دي، كتبقى لنا هنا واحد لو تيرم ثابت. هاد الأعداد أ و بي و سي و دي، دونك الأعداد أ و بي و سي و دي كتسمى sont des nombres réels. sont des nombres réels. وكتسمى لي كوافيسيون، كتسمى لي كوافيسيون المعاملات. لي كوافيسيون المعاملات. أنا نشوف واحد المثال، بي إكس يساوي اثنان إكس أس ثلاثة ناقص أربعة إكس أس اثنان زائد إكس ناقص اثنان. دونك هذا واش بولينوم ولا لا؟ نعم بولينوم. كتطلع عندنا الأس عبارة عن أعداد كتنتمي للمجموعة إن. مزيان. هنا بولينوم من الدرجة الثالثة، من الدرجة الثالثة. هاد البولينوم بي إكس من الدرجة الثالثة. إذا نشوفو مثال آخر، مثلا بي إكس يساوي اثنان إكس أس اثنان زائد واحد على إكس زائد خمسة. واش هذا بولينوم؟ واش هذه حدودية؟ نشوفو الأس، هنا إكس أس اثنان، هنا عندنا واحد على إكس، وواحد على إكس هي إكس أس ناقص واحد، وهاد ناقص واحد
لا ينتمي إلى المجموعة n. دونك هذا ماشي بولينوم. اوكي، علاش؟ لحقاش عندنا هنا x في المقام. دونك باش يكون بولينوم، واحد الحاجة الأولى هي x ما يكونش في المقام. نشوفو المثال الثاني، بي دو x تساوي 3 x أس 2 زائد جذر مربع x ناقص 6. واش هاد بي اكس بولينوم؟ إذا هنا عندنا x أس 2 ينتمي إلى n. مزيان، عندنا جذر مربع x. شنو جذر مربع x؟ نكتبوه بأس، هو x أس 1 على 2، وهاد 1 على 2 لا ينتمي إلى المجموعة n. هاد الكتابة هادي ماشي بولينوم. إذا لماذا؟ على خاطر عندنا هنا جذر المربع. إذا يكون عندنا جذر مربع x في جذر مربع ولا يكون x في المقام ما كيتسماش بولينوم. دونك إلا عندنا بولينوم على هاد الشكل اللي هو بي اكس يساوي ax زائد b. دونك هذا بولينوم اش من درجة؟ من الدرجة الأولى، بما عندنا هنا x أس 1. دونك هذا بولينوم دو بروميي دوغري. دو بروميي دوغري بمعنى لو دوغري ديال بي كيساوي 1. إذا إلا كان لو دوغري ديال بي كيساوي 1، هاد لي بولينوم كنسميه واحد الاسم كيتسمى بينوم. بينوم كنسميه بينوم. نشوفو الشكل الآخر. إلا عندنا لي بولينوم على هاد الشكل هذا، بي إكس يساوي أx أس 2 زائد بي إكس زائد سي. دونك هذا بولينوم اش من درجة؟ نعم، من الدرجة الثانية. إذا الحد اللي عنده أكبر درجة هو هاد الحد الأول أx أس 2. عندنا هنا أس 2، غادي نقول هاد لي بولينوم دو دوزيام دوغري. إذا لو دوغري ديال هاد البولينوم كيساوي 2. إلا كان كيساوي 2، هاد البولينوم كنطلقو عليه اسم ديال ترينوم، كيتسمى ترينوم بمعنى فيه 3 ديال الحدود، الحد الأول، الحد الثاني، الحد الثالث. بينوم كتعني فيه 2 ديال الحدود، الحد الأول ثم الحد الثاني. مثلا عندنا بولينوم على هاد الشكل، بي إكس كيساوي واحد العدد، غنسميه دي مثلا واحد العدد. إذن هاد العدد عبارة عن كونستانت، كنسميه تيرم كونستانت. هذا بولينوم كونستانت، دونك كيتسمى بولينوم كونستانت. دونك لو دوغري ديالو كيساوي 0 على 0، لأن دي هي دي ضارب إكس أس 0. إكس أس 0 هي واحد ضارب دي هي دي. عندنا أس 0، وبالتالي هذا كنسميوها دي. لو دوغري ديال بي كيساوي لنا 0. إكس أس 0 لو دوغري هي 0. ناخذ مثال، مثلا بي إكس تساوي 4. لو دوغري ديال هاد البولينوم كيساوي 0. بي إكس يساوي ناقص 3. لو دوغري ديال هاد البولينوم كيساوي 0. ناخدو مثال خاص بالبولينوم ترينوم، مثلا بي إكس يساوي 2 إكس أس 2 زائد 3 إكس زائد 1. هذا الدوغري هذا البولينوم كيتسمى ترينوم. لو دوغري ديال هذا البولينوم هو 2. علاش؟ عندنا هنا أس 2. ناخذ مثال آخر، بي إكس يساوي 2 إكس زائد 1. هذا بولينوم كيتكون من 2 ديال الحدود، الحد الأول الحد الثاني. الحد اللي عنده أكبر درجة هو الحد الأول إكس أس 1. دونك لو دوغري ديال هاد بي كيساوي 1. دونك باش نحدد أي دوغري
فساهل بسيط جدا. كنمشيو للحد اللي عنده أكبر أس، الأس ديالو هو الدوغري ديالو. إذا غادي نمشيو للفقرة ديال إيغاليتي دو بولينوم. فوقاش تيكونو واحد دو بولينوم متساويين، فوقاش تيكونو بحال متساويين. دونك deux polynômes pi et q sont égaux متساويين si et seulement si إذا وفقت إذا كان le coefficient de termes de même degré sont égaux. بمعنى كنقارنو لي تيرم اللي عندهم نفس الدوغري وكنشوفو لو كوفيسيون ديالهم واش بحال. دونك نشوفو واحد المثال. بغينا نشوفو هاد لو دو بولينوم بي و كي واش متساويين ولا لا. كنقارن لي تيرم اللي عندهم نفس الدوغري، بحال دابا هنا التيرم دو دوغري 2، هذا التيرم دو دوغري 2. هنا غادي نقارن لي كوفيسيون ديالهم، بمعنى العدد اللي مضروب في إكس أس 2. هنا كاين واحد، هنا كاين واحد، وهنا كاين واحد. إذن هاد لو تيرم متساويين. نشوفو لو تيرم اللي تابعهم. هذا لو تيرم دوغري 1، هذا لو تيرم دوغري 1. غادي نقارنو لي كوفيسيون ديالهم. دونك غادي نشوفو هاد لو تيرم مع هاد لو تيرم. كنلاحظو هنا الكوفيسيون ديال هاد التيرم هو ناقص 4، الكوفيسيون ديال هاد لو تيرم هو ناقص 7. إذا ناقص 4 مختلفة مع ناقص 7. إذا مباشرة هاد لي دو تيرم راه غير متساويين. إذا نشوفو المثال الثاني، عندنا بي إكس عندنا كيو إكس. غادي نقارنو هاد لي بولينوم واش متساويين ولا غير متساويين. باش نقارنهم غادي نمشيو نقارنو لي كوفيسيون ديال لي تيرم من نفس الدرجة، ولكن هنا الكتابة هادي اللي كاينة هنا فيها الأقواس. إذا ميمكنش نقارنهم حتى كنحيدو الأقواس وكنبسطو هاد البولينوم. أشنو هو التبسيط؟ بمعنى خاص نكتبو على هاد الشكل هذا. هاد الأس اللي كاين هنا مكاينش بحالو هنا، هاد الأس اللي كاين هنا مكاينش بحالو هنا. بمعنى إلا عندنا هنا إكس أس 2 هنا إكس أس 2 كنبسطوهم كنجمعوهم. بمعنى هنا خاصني نبسط هاد البولينوم، خاصني ندير عملية النشر بعدا. عاد كندير مقارنة. إذا هنا إكس أس 3 زائد 2 إكس أس 3، 2 إكس أس 2 ضارب ناقص 1 هي 2 إكس أس 2 زائد إكس. لاحظتو هنا كاينة إكس أس 3 2 إكس أس 3. غادي نحاول نبسط. دونك هنا إكس أس 3 زائد 2 إكس أس 3، ديرها من 1 زائد درهمين هي 3 دراهم، 3 إكس أس 3. ونكمل ناقص 2 إكس أس 2 زائد إكس. دونك إكس أس 3 وحدة اللي كاينة هنا، إكس أس 2 وحدة اللي كاينة هنا، إكس أس 1 وحدة اللي كاينة هنا. إذا بسطنا هاد البولينوم أقصى ما يمكن. غادي نمشيو للبولينوم الثاني نشوف واش خاصو التبسيط. نعم كاين أقواس هنا، خاصها ندير عملية النشر ديفلوبمون. دونك إكس أس 2 ضرب 3 إكس هي 3 إكس أس 3، إكس أس 2 ضرب ناقص 2 هي ناقص 2 إكس أس 2، ثم مننساش زائد 3. ثم كنشوف إكس أس 3 مكاينش بحال هنا، إكس أس 2 مكاينش بحال هنا، هنا كاينة إكس. إذا هاد كيو إكس فقط تبسطناه أقصى ما يمكن. إذا هنا كندير مقارنة ديال لو كوفيسيون ديال لي تيرم اللي عندهم نفس الدوغري. بحال مثلا هذا إكس أس 3 إكس أس 3، دونك هذا تيرم من نفس الدوغري. كنشوفو الكوفيسيون ديالهم. هنا كاين 3 هنا كاين 3، دونك بحال كنمشيو للتيرم الثاني نبقى نقارنهم كاملين حتى نكملهم. دونك هنا
عندنا إكس أس 2 إكس أس 2 غادي نقارن لو كوفيسيون ديال هاد لو تيرم. لو كوفيسيون هو العدد اللي تيكون هنا مضروب في إكس أس 2 هو ناقص 2 وحتى هنا عندنا ناقص 2 بحال بحال. دونك كنمشيو لو تيرم الثالث. هاد لو تيرم الدرجة الأولى دو دوغري 1 هنا كاين إكس أس 1 هنا كاين إكس أس 1. لو كوفيسيون اللي كاين هنا هو 1 لو كوفيسيون هنا هو 1. دونك بحال بحال نقارنهم كاملين. دونك لقينا بحال بحال. دونك بي إكس تنقول بي إكس راه كتساوي كيو إكس. إذن هاد لو دو بولون سون إيغو. إذا نشوفو واحد المثال آخر. دونك في هاد الفقرة هادي ماشي دائما كنقارن فقط لي بولينوم، ولكن إنما ممكن نطرح السؤال بواحد الطريقة أخرى. إذا هنا عندنا دو بولينوم، ولكن في هاد لو بولينوم عندنا واحد البارامتر أ، واحد المتغير أ. هنا أ وهنا كاين أ. السؤال ديالنا هو ديتيرميني لا فالور قيمة دو أ بور بي إكس كيساوي كيو إكس. بمعنى بغيت نحدد القيمة ديال هاد لا فالور أ بحيث هاد لو بولينوم بي إكس كيساوي لو بولينوم كيو إكس. بمعنى غادي ننطلق من هادشي اللي عطاونا بي إكس كيساوي كيو إكس. أشنو كيعني؟ يعني ماذا؟ يعني أن لو كوفيسيون ديال لي تيرم دو ميم دوغري سون إيغو. غادي نشوفو هنا لو تيرم اللي عندهم نفس الدرجة إكس أس 3 إكس أس 3. دونك هنا إكس أس 3 هنا كاينة إكس أس 3. غادي نشوفو لو كوفيسيون اللي كاين تما. بمعنى باش يكون بي إكس كيساوي كيو إكس راه كيعني أن أ ناقص 1 كيساوي هاد واحد اللي كاين هنا. لو كوفيسيون ديال هاد التيرم كيساوي لو كوفيسيون ديال هاد التيرم. بمعنى أ ناقص 1 كيساوي 1. غادي نمشيو لو تيرم الثاني من الدرجة الثانية إكس أس 2 إكس أس 2 هو هذا إكس أس 2 وهنا كاينة إكس أس 2. غادي نشوفو لو كوفيسيون ديالهم. هنا كاينة 2 أ هنا 4 كيعني أن 2 أ كتساوي 4. أوكي. غادي نمشيو لو تيرم آخر إكس أس 1. دونك باش يكونو هاد لي دو بولينوم إيغو يعني 5 كتساوي 3 زائد أ. دونك 3 زائد أ تساوي 5. غادي نمشيو لآخر تيرم هو هاد لو تيرم هذا اللي كيتسمى كونستونت. هنا مكاينش إكس. هذا التيرم كونستونت هذا التيرم كونستونت. اش كيعني؟ كيعني أن 3 أ تساوي 6. إذا انطلاقا من الأولى هنا دونك أ ناقص 1 غادي نرد ناقص 1 للطرف الثاني غتولي أ تساوي 1 زائد 1 اللي كتساوي 2. من هنا 2 أ كتساوي 4. دونك أ يساوي 4 على 2 اللي كيساوي 2. دونك هنا 3 غادي نردها للطرف الثاني غتولي أ تساوي 5 ناقص 3. 5 ناقص 3 هي 2. عندنا هنا 3 أ تساوي 6. دونك أ كتساوي 6 على 3 اللي هي 2. لقينا بحال بحال في جميع الحالات اللي كاين هنا ديما أ كتساوي 2. دونك القيمة ديال أ كتساوي 2 سي بي إكس يساوي كي إكس. دونك نشوفو المثال الثاني ولا إكزومبل الثالث. عندنا هنا دو بولينوم بي إكس و كيو إكس. السؤال ديالنا اللي هو بنفس الطريقة ديال المثال السابق ديتيرميني لا فالور دو أ و ديال بي و ديال سي و ديال دي بحيث تلك بي إكس كيساوي كيو إكس. إذا تساوي ديال هاد البولينوم غادي يمكن لينا باش نحددو قيمة لا فالور ديال أ و بي و سي و دي. إذا نخلي لكم نتوما تجاوبو على هاد المثال هذا
اكتبوا الجواب في التعاليق. اكتب فقط أ تساوي ماذا، داكشي اللي لقيتي، ب تساوي ماذا، سي يساوي ماذا، ثم دي يساوي ماذا، ثم من بعد إن شاء الله نشوفوا الإجابة. دونك الفيديو القادم إن شاء الله نشوفوا الإجابة ديال هاد المثال هذا. إذا غادي نمشيو للفقرة ديال برودوي دو بولينوم، الجداء ديالهم اش غنستنتجو منه. إذا ناخدو واحد المثال، عندنا واحد البولينوم بي إكس كيساوي إكس أس 2 زائد واحد. إذا لو دوغري ديال هاد البولينوم بي كيساوي هو ماذا؟ نعم كيساوي 2. إذا الحد الأكبر درجة هو هذا اللي هو الدرجة ديالو هي 2. عندنا كيو إكس كتساوي 2 إكس أس 3 زائد إكس أس 2 زائد 2 إكس زائد واحد. هذا بولينوم من الدرجة الثالثة، لأن أكبر أس كاين هنا هو 3. دونك لو دوغري ديال كي إيكال 3. دابا غادي نشوفو إن شاء الله هنا الجداء ديال بي إكس ضارب كيو إكس، وغادي نستنتجو لو دوغري ديال هاد الجداء اللي كاين هنا. دونك هنا عملية الجداء غادي نعوض بي إكس بالصيغة ديالها ونعوض كيو إكس بالصيغة ديالها، ثم غادي نديرو عملية النشر. إكس أس 2 ضارب 2 إكس أس 3 سافا دوني 2 إكس أس 5. إكس أس 2 ضارب إكس أس 2 هي إكس أس 4. إكس أس 2 ضارب 2 إكس هي 2 إكس أس 3. إكس أس 2 ضارب واحد هي إكس أس 2. غادي نمشيو لواحد. واحد ضارب 2 إكس أس 3 هي 2 إكس أس 3. واحد ضارب إكس أس 2 هي إكس أس 2. واحد ضارب 2 إكس هي 2 إكس. واحد ضارب واحد هي واحد. غادي نحاول نبسط هادشي اللي كاين هنا. غادي نشوف اللي عندهم نفس الدرجة نجمعو بيناتهم. 2 إكس أس 5 وحدة اللي كاينة هنا، دونك غتبقى هنا 2 إكس أس 5. إكس أس 4 وحدة اللي كاينة هنا، غتبقى هنا إكس أس 4. 2 إكس 3 وحدة كاينة هنا وحدة كاينة هنا. 2 إكس أس 3 زايد 2 إكس أس 3 هي 2 زايد 2 هي 4. كتبنا 4 إكس أس 3. إكس أس 2 كاينة وحدة هنا وكاينة أخرى هنا. إكس أس 2 زيد إكس أس 2 هي 2 إكس أس 2. غتبقى لنا هنا 2 إكس، في الآخر غيبقى لنا هنا واحد. إذا أشنا هو لو دوغري ديال هاد لو برودوي اللي كاين هنا، بمعنى الحد اللي عنده أكبر درجة هو هاد الحد هذا، الدرجة ديالو هي ماذا؟ هي 5. إذا لو دوغري ديال هاد البولينوم اللي هو لو برودوي هو دونك هو 5. دونك لو دوغري ديال هاد البرودوي بي ضارب كي كيساوي 5. هنا عندنا واحد الملاحظة غادي نستنتجوها. لاحظتو هنا لو دوغري ديال بي هو 2، لو دوغري ديال كي هي 3. درنا هنا 2 زائد 3 عطاتنا هاد 5 اللي كاينة هنا. إذا لو دوغري ديال بي إلا زدنا ليه لو دوغري ديال كي كيعطينا لو دوغري ديال لو برودوي ديال هاد لي بولينوم. دونك هادي الخاصية اللي غادي نستنتجو في هاد الباراغراف هادي، وهادي عقلو ليها مزيان. غادي نشوفوها ان شاء الله نستعملوها في الفقرات المقبلة ان شاء الله. دونك الفقرة الأخيرة في هاد الدرس هي غاسين دان بولينوم ثم ديفيزيون بار إكس موان 3. غادي نشوفو العلاقة ما بين هاد ديفيزيون وهاد الغاسين اللي كاين هنا. باش ميكونش هاد لي فيديو طويل بزاف غادي نحبسو هنا، وغادي نكملو ان شاء الله في لابارتي 2 غنتعرفو على هاد المحور اللي شفنا دابا هنا. ثم غادي نديرو تصحيح ديال هاد ليكزومبل اللي درناه في هاد الباراغراف 1. السلام عليكم.